خلال الحرب العالمية الثانية قام الجيش الألماني بتطوير جهاز لتشفير الرسائل اسمه إنيغما. كان الجيش الألماني بيستخدم إنيغما لإرسال رسائل مشفرة للجنود الألمان خارج ألمانيا. شو طبيعة إنيغما وكيف تركيبها من الداخل؟ شو كانت مشكلة إنيغما اللي استغلها العالم الإنجليزي آلان تورينغ ومكنته من فك شفرة إنيغما، واللي كانت أحد أسباب انتصار بريطانيا في الحرب العالمية الثانية؟ بداية خلينا ناخد مثال. فلنفرض أن القيادة الألمانية بدها تبعت الرسالة هابي هوليديز لجنودها بالخارج. أول شيء بتشفر الرسالة باستخدام جهاز إنيغما. الناتج حيكون رسالة مشفرة مش مفهومة. على الطرف الآخر الجنود حيستقبلوا الرسالة المشفرة، حيستخدموا نسخة من جهاز إنيغما مشابهة تماما للنسخة اللي استخدمتها القيادة وبنفس الإعدادات عشان يفكوا الرسالة المشفرة ويسترجعوا الرسالة الأصلية. خلينا نعطيكم مثال بسيط عن كيفية التشفير. مثلا لو بدك تبعت لصاحب إلك الرسالة التالية: موعدنا اليوم العصر، لكن بدك تشفر الرسالة قبل ما تبعتها. خلينا ناخد طريقة تشفير بسيطة بإنك تبدل كل حرف بالرسالة بالحرف اللي بعده ب3 خانات. فمثلا الميم بتصير واو لأنه عنا ميم نون هاء واو، الواو بتصير باء، العين بتصير قاف، الدال بتصير زين، وبتعمل هيك لجميع حروف رسالتك. وبالتالي رسالتك بتصير من موعدنا اليوم العصر لهي الرسالة الغير مفهومة. عشان صاحبك الآن يقدر يفك رسالتك لازم يكون عارف طريقة فك التشفير، وهي المفتاح أو الكي. في مثالنا المفتاح عبارة عن استبدال الحرف بالحرف اللي قبله ب3 خانات. فالواو بتصير ميم، الباء بتصير واو، القاف بتصير عين، وهيك بيقدر يجمع الرسالة الأصلية من الرسالة المشفرة. خلينا نفرض إنه إحنا عارفين إنه المفتاح إنك تبدل الحرف بالحرف اللي قبله بإكس من الخانات. إكس هو رقم مجهول وبدنا نحاول نعرفه. خلينا نجرب إنه قيمة إكس تكون 0، وبالتالي حتبدل الحرف بنفسه. فالواو حتصير واو، وهاي حتكون النتيجة. الرسالة بعد التشفير حتكون نفس الرسالة المشفرة، وبالتالي إكس يساوي 0 على الفاضي ومش الحل الصحيح. الآن خلينا نجرب إكس بتساوي 1، يعني نبدل كل حرف بالحرف اللي قبله بخانة واحدة. فالواو حتصير ها، وهكذا لباقي حروف رسالتك. واضح إنه الرسالة بعد فك التشفير ما إلها أي معنى، وبالتالي إكس بتساوي 1 مش الحل الصح. حتضلك تجرب قيم مختلفة لإكس، لكن إحنا بنعرف إنه عدد حروف اللغة العربية 28، وبالتالي إكس ممكن تاخد 28 قيمة فقط، وهدول ممكن الواحد يجربهم خلال 2 أو 3 لغاية ما يفك التشفير. خلينا الآن نرجع لجهاز إنيغما. إنيغما هو جهاز تشفير، بتعطيه رسالة بيعطي مقابلها رسالة مشفرة تماما كالمثال السابق، إلى أنه إنيغما أكثر تعقيدا. إنيغما شكلا بتشبه آلة كتابة قديمة، هان تقريبا في إشي بيشبه الكيبورد اللي بتستخدمه عشان تكتب الرسالة. خلينا نشفر كلمة هلو باستخدام إنيغما. احنا استخدمنا موقع اونلاين بيحاكي كيف إنيغما بتشتغل، اللينك موجود بالمصادر. هاي الرسالة المشفرة ILBDA. هان بنلاحظ شغلتين: الأولى إنه عدد الحروف متساوي للرسالة الأصلية والمشفرة 5 حروف. طرق التشفير حاليا ممكن تشفر حرف لعدد متغير من الحروف، فمثلا حرف H ممكن يتشفر ب20 حرف أو رقم، وبالتالي التشفير بيصير أعقد. الملاحظة الثانية إنه حرف ال تشفر لحرفين مختلفين، أول مرة B والثانية D. هاي كانت نقطة قوة في إنيغما. عشان توضح أكثر خلينا نرجع لطريقة التشفير السهلة. حتلاحظ إنه حرف الواو مثلا دايما بيتشفر لحرف الباء، وهاي نقطة ضعف بأي طريقة تشفير، لأنه ممكن بكم مثال تجربهم تفك الشفرة. إنيغما من الداخل فيها 3 تروس أو عجلات، كل ترس عنده القدرة إنه يتحرك 26 حركة بشكل دائري. لما تضغط على حرف بدك تشفره فالترس الأول بيتحرك حركة واحدة. لما الترس الأول يلف لفة كاملة عبارة عن 26 حركة، فالترس الثاني بيعمل لفة واحدة بس. فكر فيها كالساعة. عندك عقرب الثواني بيتحرك لما يعمل لفة كاملة عبارة عن 60 ثانية، فعقرب الدقائق بيتحرك حركة واحدة. فالترس الأول في إنيغما مكافئ لعقرب الثواني، والترس الثاني مكافئ لعقرب الدقائق، والترس الثالث مكافئ لعقرب الساعات. لما أي ترس يتحرك حركة بيغير التوصيلات الكهربية من الداخل، وبالتالي بيتغير تشفير الحرف. خلينا الآن نحسب كم عدد الطرق المختلفة اللي ممكن نضبط فيها جهاز إنيغما. ما تنسى إنه مع كل طريقة من هاي الطرق التشفير بيتغير، وبالتالي كل ما زاد عدد الطرق
كل ما كان أصعب إنك تفك الشفرة. في مثالنا البسيط أول الحلقة كان عندنا 28 طريقة فقط. أول شيء عندنا 3 تروس بدنا نحطهم ب3 أماكن مختلفة. الترس الأول ممكن نحطه بأي مكان من ال3 أماكن، وبالتالي عندنا 3 خيارات. بعد ما نحط الترس الأول بمكان، الترس الثاني ممكن نحطه بأي مكان من المكانين اللي ضايلين، وبالتالي عندنا خيارين. الترس الثالث بيضل له مكان واحد. بالمحصلة في عندنا 6 خيارات مختلفة لترتيب التروس الثلاثة في أماكنها. حكينا أنه كل ترس ممكن ياخد 26 قيمة، وإحنا عندنا 3 تروس، وبالتالي عدد الطرق المختلفة للتروس الثلاثة حتكون 26 في 26 في 26. فالعدد الكلي للطرق حيكون 6 طرق عشان نرتب التروس في أماكنها ضرب 17576 طريقة لترتيب التروس بالقيم اللي ممكن تاخدها. الناتج بيساوي 105456 طريقة مختلفة لإعداد إنيغما، واللي بيعتبر رقم كبير في هذاك الوقت. الألمان ما اكتفوا بهذا الرقم وأضافوا مكون جديد لإنيغما زود عدد الطرق اللي ممكن إنيغما تشتغل عليهم 105,000 لرقم مهول. ما في إنسان بيقدر يجرب هذا الرقم من الطرق عشان يكتشف الطريقة اللي استخدمت لإرسال الرسالة. البلاك بورد هو المكون اللي أضافوه الألمان. فكرته ببساطة إنك تشبك الحروف بأزواج، مثلا تشبك الدبليو مع A. معنى آخر إنك تبدل الحرفين، لو ال A انضغط تتم معاملته كدبليو، ولو الدبليو انضغط تتم معاملته ك A. هان إلك الحرية كاملة انك تختار اي حرفين من ال26 حرف وتشبكهم ببعض، مثلا تشبك الاكس مع التي وهكذا. بجهاز إنيغما كانوا بيبدلوا 6 ازواج من الحروف. عدد الطرق عشان تشبك 6 ازواج من الحروف من 26 حرف موجودين باللغة الانجليزية تقريبا 100 مليار طريقة مختلفة، وبالتالي الرقم النهائي من الطرق لاعداد إنيغما هو 100 مليار ضرب 105,000. عشان الطرف الآخر يقدر يفك الرسالة اللي وصلته لازم يكون عنده نفس جهاز إنيغما زي اللي عند مرسل الرسالة. لازم الجهازين يكونوا على نفس الوضعية أو الطريقة. إحدى الطرق من الرقم الضخم اللي شفناه من شوي. الآن السؤال، كيف الطرف الآخر خارج ألمانيا حيعرف شو الوضعية أو الطريقة اللي يشغل عليها إنيغما؟ الجواب إنه الألمان كانوا يبعثوا ورقة شهرية فيها الوضعية الصحيحة للجهاز لكل يوم. كانت هاي الورقة يتم إرسالها بالإيد، معنى إنه ياخذها شخص من القيادة يوديها للقوات خارج ألمانيا. كل يوم في وضعية مختلفة لإنيغما، معنى لو شخص استطاع بطريقة ما يعرف وضعية الجهاز لرسائل اليوم بكرة في وضعية جديدة. مشكلة إنيغما كانت إنه الحرف ما بيتشفر لنفسه أبدا. مثلا حرف A ما بيتشفر لحرف A أبدا، وإنما لأي حرف آخر. وهاي كانت نقطة الضعف اللي استغلها العالم الإنجليزي ألان تورينغ ونجح يفك تشفير جهاز إنيغما، وقام ببناء الآلة اللي ظاهرة أمامكم واللي كانت قادرة على فك تشفير الرسالة خلال 20 دقيقة.